السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في شهيوه جديدة من شهيوات مطبخ فاتن المتواضع. الشهيوه ديال اليوم هي ال confiture ديال حب الملوك او الكرز او ال cerise. لهاد الشهوة ان شاء الله غادي نحتاجو، عندي هنايا تقريبا، عندي صراحة انا كلشي تقريبي، عندي تقريبا كيلو، لا كيلو ونص ديال حب الملوك، وتقريبا واحد كيلو لا ربع ديال السنيده. انا كندير هادشي على عيني ميزانية، على حسب كل واحد والذوق ديالو. المهم نخلطوهم، غنخلطوا السنيده مع حب الملوك بحال هكذا. بسم الله، نخلطوهم مزيان هكذا حتى كيتخلط مزيان لينا حب الملوك مع السنيده، ونديروهم فوق البوطه باش يبداو يطيبوا. صافي، دابا حطيناها فوق البوطه، غنخليوه هكايا كيطيب حتى كتذوب لينا السنيده. نبقاو مرة مرة نحركو، ضروري باش ما يتحرقش لينا. نخليو حتى كتذوب السنيده وكتبقى تكون لينا واحد الكشكوشه. كما كتشوفوا دابا ها هو بدات كدير الكشكوشه، كنبقاو نحاولوا نهزو ديك الكشكوشه هكذا، غير الكشكوشه بوحديها كنحيدوها. ما شفتو ما دارليش كشكوشه بزاف هكا، شفتو الكشكوشه كتكون هي الحموضة. كتبقى فين تبان لنا كشكوشه كنحيدوها. صافي، وتنخليوه يطيب حتى كي نشوفو ديك la texture اللي بغينا حنايا ونطفيو عليه. قبل ما بعدا، قبل ملي بان بدا كيدخل في الطياب تنبداو نمعسو فيه. كناخدو اداه بحال هادي تنبقاو نمعسو هكذا. كيبقى هو كيطيب حنا تنمعسو فيه حتى تقريبا تنمعسوه كامل. ديك الساعات منين يطيب، ملي كيبان لنا شوية نشف ما بقاش فيه الماء، صافي تنطفيو عليه، نخليوه تيبرد ونطحنوه. الا بغينا نطحنوه نطحنوه، بغينا نخليوه هكا يا حبيبات نخليوه. كما كتشوفوا معنا دابا ها هو يا طاب، نطفي عليه ونخليه حتى يبرد، هذيك الساعات ونطحنوه. من بعد ما برد لينا دابا غادي نطحنوه. بسم الله. طحنوه غير شوية ماشي بزاف، غيكون كاصي باش يبقاو هكاك شوية الحبيبات. صافي ونطفيو عليه. نرجعو دابا للطاوه ديالو. شفتوا ما نطحنش بزاف، طحن غير شي شوية. نرجعو فوق البوطه واحد 5 دقائق، صافي ونطفيو عليه، نخليوه حتى يبرد ونعمروه في القراعي. حب الملوك ال confiture ديال حب الملوك تيجي على هذا الشكل كما كتشوفوا معايا. كيجي الصراحة صايبتي على يديك، ما كاين ما احسن من حاجة تصوب على يديك. كيفاش كيجي راه مازال سخون هنا، ملي كيبرد راه مازال تيعقد شي شوية. نتمنى تجربوا هذه الوصفة، وما تنساوش الا عجباتكم la vidéo ديروا like، وما تنساوش الاشتراك. هذا سلونيت هاد ال confiture ديال حب الملوك راه تقدروا ديروا به les cakes، تقدروا تزينوا به les cakes، تقدروا ديروه في الخبز هكا ال goûter للدراري، تقدروا تحطوه في الفطور. راكم عارفين يعني الاستعمالات ديالو كثيرة، وهو يا normalement ال confiture ديال حب الملوك شوية غالي، يعني غير من فرصة واحد حب الملوك دابا موجود ناخذوه ونصايبوه ونخزنوه. راه تيدار في الفريغو تيبقى كيف ما هو، كيبقى عام ما تيخسر ما والو في الفريغو. الا صبرتوه في القراعي ان شاء الله دابا ندير لكم الطريقة ديال التصبير، تيبقى عامين ما تيخسرش، عامين كتحطوه غير في الظل شي بلاصة مظلمة وتتخليوه راه ما تيخسرش. نتمنى تعجبكم la vidéo، وما تنساوش الاشتراك، ومبروك عواشركم وبصحه والراحة. السلام عليكم.